سلام الشيرات، كي راكم الاخوات؟ كي عشيتو؟ كي راكم دايرين مع صحتكم؟ لاباس؟ اولادكم، اهاليكم؟ صلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. وكيما راكم تشوفوا مع اختكم مريم، غير جديد، فيديو جديد وروتين جديد ونهار جديد ان شاء الله. هنا خواتاتي مي كنت في دارنا، راني نوريكم ماما ربي يحفظها، مي شافت بنتي تبغي العصبان، اي خواتاتي درت لها هكا عصبانه، ربي يحفظها وربي يخليها لي ان شاء الله، ربي يخليكم كاع امهاتكم يا رب العالمين. هنا خواتاتي حنايا العصبان كيما راكم تشوفوا نخلوه به هذاك الاخر. كاين اللي من يشوفوا هكا خواتاتي يقول لك علاه ولا درتي له هكا. خواتاتي كل واحد واذواقه خواتاتي، كاين اللي كرطوا هذيك الكرشه وكاين اللي يخلوها كيما هكا. حنا خواتاتي نخلوها كيما راكم تشوفوا فيها. واللي درت الببوش خواتاتي كاع عفتوه، شحال من وحده تقول لي قلبي راه طالع، مريم طلعتي لي قلبي، وحده قالت لي نعيفه، وحده قالت لي نموت وما ناكلاش. شوفوا خواتاتي الاكل الاذواق، كل واحد وكيفاش، كاين اللي ما ياكلوش، كاين اغلبيتهم خواتاتي اغلبيتهم ما ياكلوش، ما كل واحد وكيفاش. هادي خواتاتي تاني اغلبيتهم يكرطوها يعيفوها هكا، وكاين اللي كون ما يخلوهاش كيما هكا ما ياكلوهاش، تبان لهم بلي كاع ماشي عصبان. انا خواتاتي اما ربي يحفظها ديرها لي تنقيها تلاخرها، بصح تقول لك ما تكرطوهاليش، تقول لي البنه في هذاك الاخر تاعها. المهم هنا خواتاتي هذيك اللي كنت مع اختي درنا اجواء كيما هكا خواتاتي، بغيت نشارك معاكم. المهم خواتاتي كاين فيديوهات اللي نلقاهم هكا في التليفون نبغي ندير لهم هكا المونتاج، خاطرات خواتاتي ما نصورش وكاع راكم عارفين، خاطرات نكون كلش نقي، ما كاش هكا روتين، ما كاش خاطرات الطياب ثاني غير نقلي غير هكا بيض لوليداتي. اي خواتاتي ما نصيبش نصور، اي نطلع غير فيديوهات خواتاتي هكا يكونوا عندي وندير لهم المونتاج. يا خواتاتي جيت نحكي لكم على واحد القصة اللي سمعتها، وقلت لكم خواتاتي القصة اللي تاثرني ونبغي نسمعكم معايا خواتاتي. واحد الانسان خواتاتي اللي يدير الخير، تكونوا تعرفوه، يبان في les réseaux sociaux خواتاتي، اي المواقع التواصل. قلت لكم يبان ويدير الخير خواتاتي، يساعد الناس، كاين اللي مساكين يصيبهم هكا ما عندهمش سكاني تاني يساعدهم. اي خواتاتي طلع عليه هذاك تعليق، خاطر حكيت لكم عليه تاع المقبرة اللي كان باغي يشري ارض تاع المقبرة، حكيت لكم عليه خطره خواتاتي. هاد الخطرة حكى لنا على واحد المراة مسكينه كان فيها cancer، كانت مريضه فيها السرطان خواتاتي، كانت مريضه وكانت تعاني مرض شديد وقليله مسكينه، ما عندها دار ما عندها والو مسكينه، وكانت باغية اخر الحلم تاعها انها تروح عمره، انها تجيب عمره. هي خواتاتي داك الانسان وصلوا له ال message، وصلوا له باللي كاين انسانه في ديك المنطقة مسكينه ما عندها دار، ما عندها حتى حاجة خواتاتي، قليله قليله كنت تشوفوها قال لك محطنه، وزيد على ذلك مريضه، المرض قال لك ياكل فيها، قال لك ça y est زعما راهي في ايام تاعها الاخيرة. شوالا خواتاتي كان الحلم تاعها انها تروح لبيت ربي سبحانه، انها تزور بيت الحرام. هذاك الانسان من وصلوا له ال message عند الناس تاع الخير، كاين الناس اللي يتبرعوا تاع الخير، قال لهم باللي راني واحد الانسانة راهي باغية عمره الا تبرعوا لها. سمعت واحد المراة، هذيك المراة من الخارج عندها دراهم، قالت له ما كاش مشكل، قالت له انا نتبرع لها. قالها صح دوك نروح عندها ونشوفها الا تستحق ولا ما تستحقش، خاطرش خواتاتي كاين اللي يكذبوا، كاين اللي شعامل وحده تخسرها على وحده بالكذب، كاين اللي يدعوا، كاين والله يا خواتاتي لا ادعوا انهم مرضى، كاين اللي يدعوا باللي فيهم ال cancer، كاين اللي غير باش يدوا هذوك الدراهم، وهذوك الدراهم حرام. واحد خواتاتي كان مولا بيتي كان يحكي لي عليه قبل ما نكمل لكم القصة، نقول لكم على هذا تفكرته. كان خواتاتي شا يدير باسمه في يدير فيها شوية دواء احمر، دواء الاحمر خواتاتي تعرفوه، يديرها في كرشه كيما هكا، ويدير هذيك الباسمه ويقول لهم باللي راه فيا راني داير opération. يجي خواتاتي يجي للجامع ويقول لهم باللي راني داير opération، ندير عملية، صايب باش نقي هذه العملية، ومانيش صايب باش نروح عند الطبيب، ومانيش صايب باش نشري الدواء. اي خواتاتي كاينوا الناس يامنوه ويعطوه الدراهم وكاع يتبرعوا له وكاع يلموا له ويعطوه. شو ربي من بغى يكشفه، من السيد عجباته ولا الخطرة الاولى الزوجة الثالثة، صاي خواتاتي فاقوا له، ربي كشفه. ربي سبحانه يستر الاولى الزوجة صاي بلا فضحت، صاي ربي سبحانه يكشفك. يا خواتاتي كشفوه، عرفوه. واحد قال له عرفوا خواتاتي يروح من الجامع للجامع، واحد قال لهم هذا راه كيف كان في الجامع التحتاني واليوم طلع الفوقاني. قال له غير البارح لمينا له la somme مليحة تاع اللي يروح بها للطبيب والاخر. يا خواتاتي اتفقوا عليه، قال له شو نشوفوا لا بصح ولا لا. كاع واحد قال له لا، قال له كيفاه، قال له الناس يطلبوا بلا ما يكونوا مرضى، قال له بحال ما كاش من هذيك. لا صح نشوفوه. خواتاتي ما راحوا قلعوا الباسمه، قضبوه بالسيف ما بغالهمش وكاع من قضبوه قلعوا له الباسمه خواتاتي، صابوه ما داير عملية ما والو، غير الكذب في الكذب. يا قلت لكم خواتاتي صابوه كذب في كذب. شفتوا خواتاتي المرحلة اللي وصلنا لها، انسان يكذب بصحته على جال مال، وهذاك المال لربما يروح يخسره غير في التفاهات. والله يا خواتاتي كاين اللي يروح اكثريتهم خواتاتي هادو اللي يكذبوا كاع غير تاع مخدرات، غير تاع شحال من واحد تاني ولا يقول لهم باللي امي امه زعما على امه راه فيها السرطان ومري مريضه، ويجيب لهم داك الاخر بالعاني. خواتاتي تاني يدعي على امه المرض غير باش يدو دراهم. ربي يهديهم. هذا ما نقولوا. نكملوا القصة تاعنا خواتاتي، نعاودوا نولوا القصة تاعنا. يا خواتاتي قال لهم باللي هذاك السيد قال لهم انا نروح نشوفها est-ce que بصح راهي مريضه، est-ce que ما عندهاش ولا بصح زعما تسحق هذوك الدراهم وتسحق هذيك العمرة. راح عندها خواتاتي، السلام عليكم السلام عليكم. قال لكم شوفوا خواتاتي، قالنا مين شفتها حالتها، قال لنا تشف، قالنا حالتها سيئه. شوفوا لا في غلبانه زعما ما عندها والو، فقيرة خواتاتي. قال لك شوف ديك السكنة ما كان والو، وقال لك هي مسكينه مريضه صاي المرض كلاها. قعد يهضر معاها منا، قالها ما وفقكش ربي وما بغى يسييها، قالها الله غالب ما وفقكش ربي وما لمولكش الدراهم باش ديري عمره ولا غالب، وبالك ان شاء الله نشوفوا كاش وحدين يتبرعوا. هي قالك مسكينه ما قالت والو، قالت له، قالها راه في قلبك عمره، قالت له راني في قلبي عمره قبل ما يديني ربي سبحانه، قالت لها راني باغية نوصل لبيت ربي سبحانه. اي خواتاتي قاعد يهضر معاها منا، قالها باللي بالك ان شاء الله في ذو الايام يتبرعوا لك. اي خواتاتي قالت لها ان شاء الله، اللي قالت لها اللي كاتبه ربي هذاك هو. قال لهم باللي صوتها يعني انسانه مؤمنة وانسانه فيها الخير ومسكينه، بصح باللي بصح عرفها باللي بصح تستحق هذيك العمرة وتستحق هذوك الدراهم. خواتاتي قال لهم باللي مين جيت خارج صاي قطع حاليات ومنا ومنا، ومين جا خارج راح direct بلا ما يقولها خواتاتي، راح direct شرا لها ال billet تاع العمرة. مين شرا لها ال billet تاع العمرة خواتاتي عاود ولا عندها وقال لها هاكي ال billet، وقال لها وجدي صوالح. قال لك شوفوا خواتاتي يا ولات طير وتنزل، طير وتنزل خواتاتي. شدعات له خواتاتي في ميزك، شدعات له، دعات له، قالت له شوف ان شاء الله يا ربي، قالت له حجه في هذا العام. ايا خواتاتي صحة، وراحوا جابوا لها صوالح تاع العمرة، جابوا لها الكابة، وجدوا لها كاع صوالحها، وجدوا لها كاع الوراقي تاعها، وجدوا لها كلش. السيد راه يحكي قال لهم باللي وليت نوجدوا لها وكاع. مين بقى لها نهار خواتاتي، مين بقى لها نهار صايب اللي غادي تطلع، غادي تروح في الطيارة. شافي مسكين خواتاتي داك النهار الغدوه تطلع الصباح خواتاتي عيطوا له قالوا له صاي فلانه ماتت. شوفوا خواتاتي قال لهم هذه القصة ما بغيتش قال لهم نحكيها لكم تمتم في ذاك ال moment اللي وقعت. قال لهم خليتها حتى فات الوقت، قال لهم خاش هذاك ال moment، قال لهم ما امنش السيد شا صراله، ما امنش خواتاتي كيفاش شعال من الاخر هما السيمانة، شحال من السيمانة هما يجروا وشرا لها ال billet ويجروا كاع. قال له في الدقيقة التالية بقى لها نهار باش تركب، ربي ما كتبها لهاش خواتاتي. شفتوا علاه نقول لكم خواتاتي ندو غير الحاجة اللي يكتبها لنا ربي سبحانه في دي الدنيا كامل. خواتاتي طيروا وتنزلوا تدو غير الحاجة اللي يكتبها لكم ربي سبحانه. هذه اللي غادي نقولها لكم خواتاتي، تدو الجزء حاجة بسيطة ربي يكتبها لكم تدوها. كاين خواتاتي اللي ضلوا ينهشوا في دي دار الدنيا، كاين اللي ضلوا ينهشوا في الاخر خواتاتي يحطوه في حفره. ما يدي معاه حتى حاجة. كاين اللي يضل ينهش في السكاني، في الواطه، في المال، في كلش. بصح خواتاتي اخرتها حفره حفره، ويقيسوا عليك فتاته تراب. هذاك السيد خواتاتي تامنوا باللي قال لنا في ذاك العام حجيت. شفتوا تشفاو خواتاتي على الدعاء اللي دعته له، شا قالت له؟ قالت له ان شاء الله حجه في ذا العام، وحج خواتاتي. هذه العبرة خواتاتي، وهذه القصة اثرت فيا بزاف بزاف بزاف. شوفوا خواتاتي، كاين بعض القصص اللي تتاثروا منهم وتدوا منهم العبرة، ماشي قصة غير تسمعوها وصاي، غير قصة وصاي. المهم خواتاتي، هنا كيما راكم تشوفوا، هنا كنت عند ما ربي يحفظها، اجواء مع خواتاتي ولادهم. درت لنا الفطيره ربي يحفظها، نهار الاول درت لنا مسمنه، والزوج درت لنا الفطيره خواتاتي، ووليداتهم تعرفوا خواتاتي، واحد يجبد من واحد من. انا قلت لخواتاتي، قلت لهم نشربوهم هما الوالا، قلت لهم نشربوهم هما الوالا باش عادة حنا نشربوا à l'aise. تعرفوا خواتاتي، واحد ينهش منا، واحد مدابز منا، واحد يقول لها عطيني بالحليب، واحد يقول لها عطيني حامية، واحد يقول لها برديلي، واحد يقول لها ما درتيليش السكر. يا تبرادي على الدراري من يتلاقاو خواتاتي ويتغايروا. خواتاتي، وما مسكينه ربي يحفظها بغات دير لنا في الحمايات القهوة والحليب. قلت لها شوفي يما، قلت لها كيما راهم حطيهم لنا، شحال نبغي هذاك البريق خواتاتي دوك اللي وريته لكم، تعرفوا مي تنقية يولي يبري. تعرفوا شوفوا هذا البريق خواتاتي ده كبير كبير عليا، شوفوا الله يبارك قاعد شحال من عام، ومن ما تحكه كاع يولي يبري. هي قلت لكم خواتاتي واحد الاجواء واحد اللمة، ربي يحفظ لنا ميمتنا، وربي ان شاء الله يخلي لنا الباب كاع العام محلول، وربي يحفظ لكم امهاتكم، وربي يدومها لما ان شاء الله يا رب العالمين. شوفوا خواتاتي، بابسط الاشياء، بابسط الاشياء، l'essentiel انسان هاني، l'essentiel ديك الضحكة، l'essentiel هذيك اللمة. لله يا ربي، هذا ما نقول خواتاتي، غير الحمد لله يا ربي. انسان يحمد ربي على الصحة، انسان يحمد ربي على الوالدين، يحمد ربي على كل شيء في هذه الدنيا. خواتاتي تحمدوا ربي على كل شيء. انا خواتاتي راني نوريكم في الفطيره تاع ما ربي يحفظها. Normalement حنا خواتاتي، حنا الصغارات نوضوا ونديروا لها، هي خواتاتي تخلينا مقيلين، تقولنا نتوما عندكم وليداتكم راكم تتعبوا راكم تسهروا معاهم، تقولنا انا ندير لكم. وش عامل خطره خواتاتي نقول له نجيبوا الكاطو، نجيبوا شحال من خطره، كل وحده اش تجيب، ونقول لها ما لا رانا جايبين ولا غادي نشرو تاني، نبغوا هكا نشرو، تقولنا لا لا دوك نروح ندير لكم. والله يا خواتاتي ديك الكوزينة تاعها تاني فيها الحمان، وتنوض مسكينه ودير لنا وتفرح بوليداتنا وتشربهم. وليداتنا نقعدوا غير نطردوا فيهم خواتاتي، نقول لهم روحوا حتى نشربوا ورواحوا، تقولنا لا شربوهم هما الوالا، كون ما تشربوهمش هما الوالا ما تشربوش نتوما. تقولنا يا سعدي وليداتي جاو عندي وما نشربهمش القهوة. مسكينه تشربهم وتصبر معاهم وتكبر قلبها معاهم وتوكل دا وتشرب دا خواتاتي. وراكم عارفين الدراري خواتاتي مين يتلاقاو يقعد هذا طيتيه بزاف عليا، هو كاع ما يشربش قهوة في دارهم، كيما ولد اختي ما يشربش كاع القهوة في دارهم، ما يبغيهاش اصلا، قالت لك نضل نحلل فيه. مين يجي تما خواتاتي عم قالت له تشرب القهوة، قال لها وا، خلعت فيه اختي، حطت لها القهوة خواتاتي، ولا يقولها زيديني، كيفاه هذاك طيتيه وانا عطيتيني غير شوية، قالت هي تبرادي قاعد القهوة اللي عطيتها لك وما كفاتكش، قالت لها ماشي نطاري تشربها، قالها لا نشربها، وزادت خواتاتي وشربها، خلعت فيه. من الخطرة الجاية من رحنا خواتاتي عاود عيطت لها قلت لها يا برا راه يشرب القهوة، قالت لي والله ما شربها. وخواتاتي قالت لي تاني في دارهم ما يبغي لوبيا، ما يبغي lentilles، بصح من يجي عند ما خواتاتي ويشوف هكا ولاد اخته ولاد خوه ولاد خاله هكا خواتاتي مجتمعين غيرو خواتاتي غيرو دراري غيرو. وواحدة اخرى اختي عندها وليدها صغير صغير بزاف عنده 3 سنين هكا، تقولنا من مسكين نبغيه ياكل تجيبه عند امه ياكل خواتاتي والله بسلامته في دارهم، قالت لك ما يحوس على حتى حاجة، بصح مين تبغيه ياكل تجيبه عند امه وتقولها ديري له الماكلة اللي ديرها ما تعجبهم. انا ولدي الصغير ما يبغيش الفلفله، الفلفله هنا ما يبغيهاش، شوفوا مين نروح عند امه يولي ياكل فيها وما يشبعهاش، ومين نجي هنا يقول لي لا، يقول لي تاع ما خيمة تاعك. ما انا يا خواتاتي، ما انا تاني هكا خواتاتي في داري، من نطيب الماكلة ما نحوش كاع عليها، بصح من نروح عند ما خواتاتي تجيني واحد l'appétit تنحلي خواتاتي، والله الا l'appétit تنحلي. كيفي خواتاتي نبغوا دوك الجمايع وماذا بينا غير الطابله تنحط لنا والطابله تترفد. هذا ما كان خواتاتي، ماذا بينا غير الجمايع، ما نديرو حتى حاجة. والدينا وربي يخلينا خوتنا وخواتاتنا وهذيك اللمة يا رب العالمين. هذا ما ندعو خواتاتي. خواتاتي واحد المتتبعه مسكينه راهي شحال من خطره ترسل لي، شحال من خطره وما قعدتش خواتاتي، شحال من خطره ما قعدتش لكم خواتاتي، ما قعدتش شحال من خطره نطلع فيديو. وهذه الخطرة قالت لي باللي عندها مشاكل خواتاتي، قالت لي طلبوا لي ربي التسهيل. شحال من خطره خواتاتي لكم خواتاتي، وليت نقولها ربي يفرج همك، ربي يقلع غبينتك. بصح خواتاتي قلت لها شا عندك، شحال من خطره نقولها شا عندك، ما بغاتش تقول خواتاتي، بالك باش ما يعرفوهاش تاوعها ولا. ومن بعد قالت لي باللي حماتها، قالت لها حماتها حلفت فيها وبغات تطلقها. قالت لي كل ما تجي دير لي مشاكل مع عجوزتها ودير لها مشاكل مع الزوج تاعها. قالت لك ملي تجي تطلق وليداتها وتجي تاكل وتشرب، قالت لك ما تصرف حتى حاجة. وقالت لك راجلها عنده دراهم، وقالت لك تبغي راجلي هو اللي يخرجها، هو اللي يحوس بيها، هو اللي يوكلها، هو اللي يوكل وليداتها، هو اللي يصرف عليهم. قالت لك pourtant راجلي قالت لك ما عندوش مسكين، قالت لك عنده زعما شهرية بصح ما ماشي كيما هي. قالت لك راجلها زعما يخلص اكثر من راجلي. تجي تشيطن عجوزتي تقولها علاه راهي تخليها ترقد حتى 10، علاه شوفي الحوايج ما تغسلهم مليح، شوفي القنوتات تاع البيوت راهي تخليهم مسخين. قالت لك نسيق ونقي، قالت لكم بعد كي تجي وتقول لي شوفي الرسيله وين راهي، شوفي الوسخات وين راهم في القنوته. ايا قالت لك راهي مشيطتني وملايطتني. قالت لي مين تجي في المقيل ونقعد نهار قالت لك واقفة، مين تجي هي قالت لك دير كراح فوق كراح تطلب التليفون تقعد تكونيكتي. قالت لك وانا كاع نهار وانا واقفة، قالت لك مع وليداتها وولادها، قالت لك ولاد هذه المراة زعما ولاد حماتها، قالت لك نوكلهم نشربهم، قالت لك ويروحوا للبحورات، قالت لك ويجوا، قالت لك انا ندوش لهم. قالت لك و à la fin compte تقول لي باللي ليش درتي normal، تقولها كاع النساء يتعبوا، كاع النساء. قالت مين نقول راني عيانه تقولها كاع رانا نتعبوا، كاع رانا نشقاو، شكون اللي ما يشتشقى. قالت لكم مين نجي نريح ونبغي نحط راسي تنوض. قالت لك هي يجيها سيشوار تكوافي شعرها، قالت لك يا دير موسيقى تطلق لها، قالت لك يا بالعاني يجيها ال ménage في المقيل بالعاني، قالت لك تجبد ال aspirateur تقعد تنقي. قالت لك المهم ولا دير ماشينه، وقالت لك بالعاني تقول لهم نغسل الحوايج ولادي. قالت لك المهم راهي مشيطتني ومليطتني ومكرهت لي حياتي. قالت لك هذا الصيف ملي داو العطلة، قالت لك ريا تضرب نهار في دارها تضرب شهر عنا. قالت لك يا حياتي لا كرهتها. قالت لك ومين نبغي نروح لدارنا، قالت لك تقول لراجلها لخوها تقول له باللي ما تجيبهاش خليها مازال الحال. قالت لك انا نقعد غير نبغي نقعد 3 ايام ولا، قالت لك تقول له خليها 6 ايام. وخوها قالت لك يدير عليها، قالت لك خطرات نقول لها روحي ديني، يقول لها لا مازال اختي، قالت لك ما تجيش اختي. شابه نقول لك، قالت لك نصحوني شنو نقول لك اختي، قالت لي كرهت وما بغيتش وبغيت نروح نتطلق، وامها ما بغاتش. قالت لها الصبري راه عندك دراري وين بات تجي، قالت لها وشكون بيخدم عليك، قالت لي انا تاني عندي نساء الخاوه في الدار. و هي قلت لكم خواتاتي، قالت لها امها وين تطلقي وعندك وليدات شكون بيصرف عليك ونساء الخاوه ما يحملوكش. قالت لنا نصحوني، قالت لي ما طبت ما نحركت، ما طقت نطلق، ما طقت نقعد تما. قالت لك المشاكل شا نقول لك اختي، نقول لك الصبري وكاع رانا صابرين. وشوفوا خواتاتي كل وحده راه عندها هم على حسابها، كل وحده ربي سبحانه طاها هم، بصح ربي سبحانه ما يعطيناش هم اللي كبير علينا، ربي سبحانه يعطينا هم اللي نطيقوا عليه. اختي عليك غير الصلاة والدعاء، ادعي ربي سبحانه بالك ربي سبحانه يفرج عليك ويبعد عليك حماتك، زعما يبعدها بالك ما توليش تجي بزاف، ما توليش. وشوفوا خوتي وخواتاتي حيه وحده نقولها لكم، كل شيء على الراجل، اللي تبكي تبكي على راجلها، راجلك هو اللي يدير لك قيمة، راجلك هو اللي يعزك، هو راجلك هو اللي يبينك، وراجلك هو اللي يدلك. هذه هي خواتاتي. وهنايا شوفوا خواتاتي اللمة، الخطرة اللي فاتت خواتاتي ما شاركتش معاكم هذه، قلت لكم بلي غادي نشاركها معاكم. شوفوا هنا الحوش ما شاء الله خواتاتي تعمر ربي يحفظها، دايرة هذوك الورود خواتاتي. هذه الورده اللي طاتني منها، هذه الورده اللي طاتني منها، شوفوا دارت لنا السلاطه تاع الطماطيس، ودارت لنا السلاطه هنا تاع الحشيش، جابت لنا ال jus الماء خواتاتي. ربي يدومها نعمه ويحفظها من الزوال يا رب العالمين. هنا خواتاتي وعد البرد الحال مع اللي نحلوا ال portail خواتاتي، وعد البرد الحال تاع ربي سبحانه. شوفوا خواتاتي الهواء تاع ربي سبحانه، وخير من ال climatiseur وخير من الرواحات وخير من كلش. هيا نشوفوا حنا خواتاتي مين نجو نبغوا نقعدوا هنا، ما ندخلوا في كوزينه، ما ندخلوا في صاله، ما ندخلوا في حتى حاجة. هنا خواتاتي نجمعوا وهنايا نفطروا وهنا كلش الحمد لله يا ربي. خواتاتي راني نوريكم في الورده اللي عطاتها لي ما ربي يحفظها. وحده قالت لي بلي راه فيها دوده، شوفوا هذه تاني خواتاتي راه فيها دوده، قالت لي حوسي عليها من تحت تلقاي هذيك الدودة وقلعيها. ما صطلهاش هذيك الدودة خواتاتي، مانيش عارفه هذيك الدودة وراهي ساكنة. المهم هنا خواتاتي وريتكم الاجواء تاع المسمنه تاع ما ربي يحفظها اللي دارتها لنا. شوفوا الله يبارك جات واحد المسمنه. شوفوا خواتاتي كاع نديروا المسمنه، بصح مين ديرها لنا الام تاعنا تجي واحد البنه واحد ال spécial خواتاتي، والله ماشي لا غالب خواتاتي. وشو الحاجة اللي ديريها وتتعبي عليها في الحمام ما تجيش شابه، بصح الحاجة اللي تكوني مقيله هكا وتنوضي ويعيطوا لك يقول لك واحد تشربي قهوة، هذيك خواتاتي اللي تجيك شابه. وين نشكركم خواتاتي وحده بوحده، ربي يحفظكم وربي ينصركم على الوقفة والدعم اللي راكم تدعموا لي فيه. ما ننسى وقفتكم وما ننساش الدعم تاعكم، ما ننساش الحب تاعكم خواتاتي. وهذيك المسكينة نقول لك شوفوا خواتاتي مين قالت لي القصة تاعها، على بها مسكينه كل خطره تقول لي دعوا لي ربي يفرج عليا، ماشي سهلة والله. نقول لك اختي غير الصبري غير الصبري وعليكي غير بالدعاء. وشوفي اختي مين تشوفي هكا حماتك جات وكاع ماذا بك خدمي صويلحاتك، كنت ليها غير بالبارد. شبي نقول لك اختي كنت ليها غير بالبارد باش تقعدي انت وياها عطيني نعطيك وتقعد المشاكل تزيدي مشاكل فوق مشاكل. كنت ليها غير بالبارد وساح فيها. قالت لك هذيك الحاجة، قالت لك روحي نقي ديك الحاجة نقيها، قالت لك نقي ديك الحاجة نقيها، قالت لك غسلي ديك الحاجة معليش تيا غاسله بها وبلا بها. مين تشوفك هكا راكي تساحفي فيها تحشم على روحها، تحشم على عرضها وتقول لك انا شنو راني ندير. يجي النهار اللي تحشم على روحها، بصح مين تشوفك هكا مشاحنه معاها وتنوضي معاها هي ماذا بها المشاكل وماذا بها تطلقي وماذا بها تروحي لداركم. انت لا اختي الصبري وقعدي في دارك ورفدي عجوزتك ورفدي راجلك، من تدي منا دعوه الخير تاع عجوزتك ومنا ترادير الزوجة تاعك. انا خواتاتي وحده قالت لي على تقولي لهم الصبروا الصبروا حتى تطرطق فيهم العلة وتطرطق فيهم القواط ويجي فيهم المرض. ها اختي نقولها الصبري، تصبر هنا عند راجلها خير ملي تصبر عند امها. déjà امها قالت لها وين تطلقي، قالت لها كاين نسا خوتك، كاين نسا خوتها، كاين دراريهم، déjà دراريها مع ولاد خوتها ما غاديش ينعشروا. وزيد يولي تما تولي تشوف بعينيها ولاد خوها ياكلوا ويشربوا ويلبسوا، ولادها مساكين ماشي لاحقين. شكون بيصرف عليها؟ خوها بيصرف على ولادها ويصرف عليها، au moins تما بوهم راه يصرف عليهم، au moins راه تاكل بشناها بدرهم راجلها. يا خواتاتي مشاكل. شوفوا خواتاتي ما كاش وحده اللي تجي وتقول لك راني هانيه، راني مكاملت لي، راني. شوفوا اللي تجيها في صحتها، اللي تجيها في سعدها، اللي تجيها في العجوزة مشيطتها، اللي تجيها في جاره. كاين اللي شوفوا خواتاتي مكملت لها كاملة مكموله تصيبها غير في جاره مشيطتها. كاين اللي كاع شوفوا خواتاتي كاين اللي عندها كاع الصوالح تجيها في صحتها غير بعينيها مسكينه وتشوف، ما طيك تغسل، ما طيك تنقي دارها، ما طيك تلبس، ما طيك تخرج، ما طيك. انسان خواتاتي يحمد ربي. شوفوا مين تشوفوا صوالح كيما هكا حمدوا ربي، قولوا الحمد لله يا ربي. والصبر مفتاح الفرج، يقولك بعد العسر يسرا. ربي سبحانه باش دارنا الصبر ما دارهولناش غير هكا، ربي سبحانه دارنا الصبر باش نصبروا. ربي يحفظكم وفي ميزان حسناتكم.